مرحبا وكيف الحال؟ النمنمة أو التنميل أو الخدران في الإيدين أو الرجلين من الأشياء الشائعة، فيكفيك تعرف أنه إذا كان 37 أو 35% من الأشخاص سليمين فالباقي كلهم تعرضوا بشكل أو بآخر يا إما لخدران في الإيدين أو في الإجرين أو لا زالوا بتعرضوا في لحظة تصوير الفيديو هاي. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن أسباب خدران وتنميل الأطراف الأيدي والأرجل وكيفية علاجها. حنحكي عن إيش الفرق بين التنميل والخدران، وهل هو خطير على صحة الإنسان، ومتى لازم ما تتأخر وتروح مباشرة على قسم الطوارئ. حنحكي إنه هل يمكن شفاء الأعصاب الملتهبة وكيفية شفائها، وإيش الحمية الغذائية والمكملات اللي ممكن تسرع من عملية الشفاء. وكوننا بنحكي عن السرعة فقديش مدة التشافي إن كان ذلك ممكن. كل هذا وأكثر رح نناقشه في حلقتنا اليوم اللي بتناقش تنميل اليدين، تنميل وخدران الرجلين والأطراف. عن التهاب الأعصاب رح نحكي اليوم. اكتب لي في بداية التعليقات، اكتب لي هل أنت عندك خدران في إيديك أو رجليك، وكم سنة صار له، وهل تم الشفاء عنده، وإذا كان قديش أخذ وقت منك. في بداية حلقتنا اليوم جيب فنجان قهوة ورقة وقلم، حلقتنا مهمة جدا إلك لأنها مليانة تفاصيل. في بداية الموضوع ضروري تعرف إنه موضوع الخدران أو التنميل هو موضوع بيزداد مع الزمن، وإذا أنت ما أخذت الحل وبلشت مباشرة تعالج نفسك من هذا الالتهاب أو هذا الألم والفقدان في الخلايا العصبية اللي عندك، تنتهي بالآخر بفقدان قدرتك الكاملة على الإحساس أو حتى الشلل والحركة. لما أنت عمالك بصير عندك خدران أو تنميل فهي دلالة على أنه أعصابك عم تتهالك بسبب نمط حياتك الغذائي أو الرياضي السيء اللي أنت عم بتمارسه. بكل بساطة إذا بدنا نتكلم عن الخدران أو التنميل فهو فرق شاسع بيناتهم. الخدران هو أنه يفقد الإنسان قدرته على الإحساس بالعضو اللي عماله بحركه، وبالتالي حتى ما بيقدر يحركه مع الوقت. عملية الخدران بتصير بالأشخاص اللي بصير عندهم فرضاً تصلب لويحي أو بصير عندهم شلل، فهم بتخدر إجره لمرحلة ما بيقدر فيها يحس بإجره إلا أنها ثقيلة جداً، بفقد القدرة على تحريكها بعيد الشر. التنميل هو الشعور غريب في المفاصل أو في القدم أو في الذراع أو في اليد، شعور نمنمة، بتحس إنه في زي نمل عم تمشي على إيديك، بتحس إنه في انتفاخ وسويلينج في هذه الأطراف، بتحس إنه في حرارة وسخونة، بتحس إنه ممكن حساسية مفرطة، إذا لمسك أي حدا بيعمل لك تهيج وألم شديد. عملية الألم والطعن اللي ممكن تشعر فيها لما يصير عندك لا سمح الله انزلاق غضروفي هي عبارة عن تنميل وليست خدران، وإذا استمر الوضع ممكن تتحول للخدران بالتدريج. وإذا بدنا نجاوب على السؤال هل التنميل خطير إذا إجا في اليد اليسرى؟ هلا هذا بيعتمد على السبب. فإذا أنت من الأشخاص اللي بتنام بوضعيات غريبة عجيبة وبتصحى الصبح بتلاقي إيدك اليسرى أو حتى اليمنى مصابة بالخدران وأنت عاجز تماما عن تحريكها، في هذه الحالة السبب الرئيسي هو انقطاع الدورة الدموية، لأنك نايم عليها ومش مخلي الأعصاب تاخذ دم، فبالتالي لما أنت تحرك إيدك وشوي شوي مع الوقت بعد ما تصحى من النوم بترجع الحركة إلها. لكن إذا كنت بتعاني من جلطة أو ذبحة صدرية، فمن معروف أنه أعراض الذبحة الصدرية هو شعاع من الألم وعدم الارتياح، والخدران بيجيك في إيديك التنتين أو إيدك اليسرى مع الفك والرقبة. إذا كان إجاك الخدران والتنميل بدون معرفة سببه، يعني أنت مش مرابطه بأي سبب معين واستمر وما انقطع، فهذه مشكلة ضروري وقتها تروح على المستشفى حتى تفحص، حتى ما يكون سببه كتير خطير عليك. مرضك بالسكري قد يصيبك بالخدران، وبالتالي إذا أنت أهملته قد تفقد الإحساس كامل. وعندي مشتركة مرة وصل خدران للسانها ونص وجهها بس بمجرد أنها عندها نقص حاد في الفيتامين بي 12 مع السكري. قبل ما نحكي عن علاج خدران الأطراف لازم نعرف إيش الأسباب، وبناء على كل سبب بكون العلاج. أول إشي الأطراف بشكل عام بعيدة عن القلب، والأعصاب الطرفية إن كان الإيلر نيرف أو الراديال نيرف في الإيد، السياتيكال نيرف الموجود في القدم أو في الإجر طويل جدا، يعني هو بيمتد من العمود الفقري عندك لنهاية الطرف. فبالتالي إذا ما كان في تغذية دموية كويسة ونقل الأكسجين لهاي الأطراف، هذا العصب ببلش يموت تدريجيا، وهذا سبب الخدران اللي عندك والإحساس الخاطئ اللي عندك. أول أسباب تلف الأعصاب وخدران الأعصاب هي نقص التربية الدموية. نقص التربية الدموية ممكن بكل بساطة تصير إنك تنام على إيدك بالغلط، أو إنك بتمارس ركوب الدراجة
وعمالك حاطط ايدك بالضبط على المقبض الدراجة وضاغط على منطقة التروية الدموية في العصب في الشرايين الموجودة هون. مجرد انك عمالك يصير لا سمح الله بعيد الشر عند الشخص تجلط في الدم اللي بودي الدم لمنطقة الايد او الرجل، حيؤدي لشعور بالخدران. الفرق بين الخدران البسيط اللي بروح مع مجرد انك توقف الضغط على العصب بانك او الجلطة، هو انه احتباس السوائل، اللي بيكون عنده لا سمح الله جلطة بصير عنده احتباس في السوائل في هذا الطرف. اما السبب الثاني لالتهاب الاعصاب وتنميل الاعصاب هو انه يصير في تلف مستمر في الاعصاب بسبب الوضع صحي انت حاطط نفسك فيه. يعني مرضى السكري بشكل عام ارتفاع قراءات السكر عندهم بتتلف الاعصاب، خصوصا اذا كان بياكل سكريات وبروتينات بتعمل شيء اسمه جلايكيشن البروتينات، وبالتالي بصير في تدمير للميلين شيت اللي بتحيط الاعصاب. استمرار الارتفاع الانسولين ولخبطه الهرمونات عندك بالجسم بيؤدي لتصلب الشرايين، وبالتالي الترويه الدمويه للاعصاب بتصير اقل، فبتختنق خلايا الاعصاب وبالتالي بصير تلف وبصير عندك خدران. اذا انت من الناس اللي ما بتاخذ بي 12 في حميتك لانك بكل بساطه عم تاكل حميه نباتيه عن جهل، وبالتالي بصير عندك تلف اعصاب بسبب عدم وجود ترويه دمويه، في نقص في خلايا الدم الحمراء، فقر دم، بالاضافه انه ما في بي 12 اللي يعمل على تنشيط وتجديد الخلايا الدمويه. اضف الى ذلك ممكن الكسور، الانزلاقات الغضروفيه، اي شيء ممكن ياثر على الشرايين والاعصاب، التصلب الرويحي ممكن يعمل خدران وتلف في هذه الاعصاب. أما السبب الثالث لخدران الأطراف للأشخاص اللي عندهم ارتفاع في ضغط الدم ودائما عندهم ضغط مرتفع، إذا عندك خدران في إيدك الشمال أو اليمين فروح قيس ضغطك، فغالبا يكون ارتفاع مفرط في ضغط الدم عندك. الشغلة الثانية، إذا أنت من الناس اللي عندك هبوط في الضغط مستمر بسبب ضعف عضلة القلب، فخدران الأطراف دليل إنه التروية الدموية لأطرافك البعيدة قليلة، عشان هيك في نقص في الأكسجين في الأطراف، وبالتالي خدران ونمنمة بالأطراف. أما النقطة الرابعة وحكينا عنها اللي هي النوم على الإيد فبقلل التروية الدموية. النقطة الخامسة هي نقص الفيتامين بي 12 للأشخاص النباتيين واللي عندهم مشاكل في الأمعاء وعندهم ارتداد في المريء، حمض المعدة، بياخدوا أدوية الحموضة كتير، هدول دائما أو قاصين المعدة عندهم نقص في الفيتامين بي 12، فبالتالي حيصير عندهم تلف بالأعصاب إذا ما أخذوه كمكملات. النقطة السادسة هي الانزلاق الغضروفي للأشخاص اللي بيتحركوا قليل دائما على مكاتبهم وما بيمارسوا الرياضة، فهم معرضين انه يصير عندهم ضعف في العضلات، وبالتالي يصير في عندهم انزلاقات في العمود الفقري بسبب شد العضلي لهي العضلات الضعيفة، فبالتالي بيصير عندهم انزلاق غضروفي. هذا حيؤدي على يضغط على العصب اللي هو الأعصاب في العمود الفقري، وبالتالي الأعصاب تفرعاتها اللي بتروح للإيدين والرجلين، فبصير عنده خدران في الكتف، خدران في الإيد، خدران في الرجل بسبب الانزلاق الغضروفي. طبعا ممكن حركات زايدة والسقوط على العمود الفقري يعمل انزلاق غضروفي برضه أثناء التمارين الرياضية، ويعمل نفس المشاكل، ويعمل عرق النساء. عرق النساء هو عبارة عن التهاب في الأعصاب نتيجة يا إما إصابة العصب من منطقة الأرداف في عضلة بتغطي بتنشد، إذا انشدت تضغط على العصب، أو بسبب انزلاق غضروفي. أما النقطة السابعة وهي لازم يروح الواحد مباشر على المستشفى اللي صارت عنده، اللي هو التنميل والخدران والانزعاج والثقل على الكتف الأيسر، اللي بدلك على أنه أنت قد تكون في حالة جلطة أو ذبحة صدرية. في هذه الحالة بصير عندك بنخفض كمية الدم الواصلة لعضلة القلب، وبالتالي الأعصاب في عضلة القلب بتبلش تلتهب أو تعطي إشارات بشعور بالألم، بتخترق الصدر وبتعطي شعور زي كأنه عندك سوء في الهضم وارتداد مريئي، بالإضافة لإشعاع من الآلام بتكون في منطقة الكتف والذراع وحتى الفك. هذه الأعراض بترافقها ضعف وضيق نفس، صارت عندك ما راحت مباشرة، ما تستنى روح على الطوارئ مباشرة. أخيرا، إذا أنت إيديك من الناس اللي ببردوا كتير وأنت بتسكن في مناطق باردة وما بتدفي حالك، حتى البرد الشديد بيخلي الشرايين والأوعية الدموية تنقبض حتى تقلل من وصول الدم للجلد عشان ما يصير فقدان الحرارة في جسم الإنسان، فبالتالي بنخفض التروية الدموية للأطراف وبصير عندك خدران بسبب كثرة البرد. وقبل ما نحكي كيف نعالج التهاب ونمنمة الأطراف، هل يمكن أصلا شفائها؟ طبعا هذا بيعتمد على وضعك الصحي وسبب الخدران اللي صار عندك. إذا كان بعيد الشر جلطة، فمجرد أنه تعمل قسطرة ويشوفوا إيش المشكلة ويحطوا لك شبكة أو يفتحوا لك السبب، بتروح الألم وما بيرجع لك بمشيئة الرحمن. إذا أنت عندك ديسك
او ديسك بلج، مجرد انك بتعمل العلاج الطبيعي وعمالك بتلتزم بعلاجاتك حتى تقوي عضلاتك تسند العمود الفقري، فقد يروح الألم وما يرجع، وهيك بتحمي حالك إلى الأبد. إذا كنت أنت من الناس اللي استخديتهم سيئة وعندك نقص في الفي بي 12 أو ارتداد أمعاء وبالتالي أنت ما عندك بي 12 في جسمك، إذا ولحقت حالك بكير قبل ما يصير تلف مزمن في العضلات في الأطراف ما برجع، بتعكس الموضوع بترجع كأنه ما صار إشي. إذا أنت مريض سكري فشفائك من السكري بالتزام حمية الكيتو مع أخذك للبي 12 برضه بروح هذه النمنمة والتنميل والحرارة والسخونة في الأقدام. وهون وصلنا للجزء الأهم من الحلقة، إنه إيش البروتوكول اللي ممكن من خلاله تسريع شفاء وزيادة سرعة علاج مشاكل الأعصاب. مشاكل الأعصاب عادة مرتبطة بالتهابات، فأول إشي لازم أنت تقلل وتخفض التهابات وتمنع السبب الأساسي لسبب التهابها. يعني في بداية المطاف إذا أنت مريض سكري فمشاكلك هي من السكري، من مقاومة الإنسولين، فضروري تنزل السكر التراكمي لل5، معناته لازم توقف السكريات والنشويات والخبز والفواكه وتعمل حمية الكيتو بدون ولا غلطة حتى تقلل الالتهابات. الشغلة الثانية حتى تساعد كمان في تقليل الالتهابات، بتروح بتاخد الأوميجا 3 واللي بتاخدها من 1000 ل 3000 ملي جرام يوميا حتى تقلل برضو كمان الالتهابات. استخدامك لزيت الزيتون العضوي 50 ملي جرام صباحا وعصرا وقبل النوم بيعطيك جرعة عالية جدا من أوليك أسيد اللي هو الأوميجا 9 اللي بيقلل جدا الالتهابات، بالإضافة لوجود كميات عالية من الفيتامين إي اللي ما انفقد أثناء العصر. بتقدر أنت تقلل كمان من الالتهابات وتزيد من سرعة تشافي الأعصاب من أنك تستهلك كمية كويسة من الفيتامين بي 1 والفيتامين بي 12. البي 1 ممكن تاخده من البنفوتامين أو من خميرة البيرة أو من البي كومبلكس، وتاخد البي 12 من أي مكمل تشتريه من الصيدلية. أضف إلى ذلك أنه أنت ممكن تزيد من تقليل الالتهابات بأنك تاخد الألفا ليبويك أسيد اللي تقريبا من 600 ل 1000 ملي جرام يوميا، بيساعدك على تقليل الالتهابات. ضروري تعرف انه كل جرام سكر انت بتاخده بمرمرك بالليل لما تنام، لانه السكريات والخبز بالذات بيزيد من الالتهابات في الجسم. ضروري انك توقف الزيوت المهدرجة والمصنعة رخيصة الثمن، عم نحكي عن المليانة بالاوميجا 6، زيت الذرة، زيت دوار الشمس، زيت الصويا، كل هذا الزبالة لازم ما تدخل على تمك لانه فعليا من ممرمراتك في الليل. اضف الى ذلك انه انت لازم تبلش تستخدم العلاج الطبيعي لهذه الأطراف. إذا خدرانك في إيدك فلازم تمسك البول وتصير تعمل هيك حتى تحفز السيال العصبي يمشي في أعصابك الملتهبة، وتحفز الدورة الدموية توصل أكثر لهذا حتى توصلها المغذيات اللي أنت عم تاخدها في مكملاتك. إذا أنت عندك مشكلة في الإجر، الحل مش إنك تنام، لأنه كل ما أنت نمت معناته الدورة الدموية قليلة. لازم تعمل علاج طبيعي عند شخص متمرس، وبعديها بس ترتاح عضلاتك المشدودة اللي عم تضغط على أعصابك تبلش بممارسة المشي والسباحة بدون ملل، لأنه بالنهاية كل ما تحركت أكثر كل ما صار تشافي أسرع. ضروري تروح تزور الطبيب إذا كان آلامك شديدة حتى تعرف تشخيصك المناسب، تعرف إنه أنت عندك التهاب في عضلة ضاغطة على جسمك ولا هو عبارة عن ديسك عماله بضغط على أعصابك وعماله بقتل العصب من جذوره، فتعرف إذا بدك تعمل علاج طبيعي أو إنك تروح تعمل عملية. ضروري إنك تكون حريص إنك تلتزم بالمسكنات وتوقف معها السكريات، لأنه المسكنات بتضغط على الكلى، والفواكه وسكر الفواكه برضه بضغط على الكلى، فما تضرب ضربتين على كلتك وانت بتاخذ مسكنات قوية، خصوصا كمان انت عم تاخذ مرخي عضلات حتى يساعد في تسريع العلاج. كل هذه المنظومة إذا عملتها بطريقة صحيحة بمشيئة المولى بصير الاستشفاء أسرع مما تتخيل، وعلى سرعة أسرع مما تتخيل أمراض الأعصاب تاخذ وقت. في مرة بالزمانات وأنا بركب دراجتي التهب عندي الإيرنال نيرف بسبب تمرين مدته 7 ساعات. النتيجة الحتمية إنه ضلتني أعاني من خدران في إيدي الشمال مدة تقريبا الشهرين من في العلاج الطبيعي وعملية الإكسرسايز لقيت لحتى تشافت، فما بالك لما يكون عندك سياتيكا وعرق نسا وانزلاق غضروفي، بدك تقريبا من 6 إلى 12 شهر من الالتزام بممارسة الرياضة والعلاج الطبيعي، وأكيد بالمغذيات المناسبة وقطع السكريات والدخول في حمية الكيتو واللو كارب حتى ما تفقد أعصابك. الله يحمينا جميعا. بنهاية حلقتنا لليوم اكتبوا لي بالتعليقات هل أنت بتعاني من خدران بالأطراف، ومتى شفيت منه، وهل شفيت منه أساسا؟ واكتب لي بالتعليقات هل بتلاحظ أنه لما بتاكل كيكة في عيد ميلادك بتتمرمر يومين بعدها من الألم والوجع؟ أكيد هو السكر، أكيد هو الالتهابات،
هي قاتلة الأعصاب. بنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفتوا المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة أكيد مفيدة إلك. وأكيد اعملنا لايك حتى إحنا بتشجيعك مستمر، وكل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في المقال المثبتة في التعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وأكيد بتقدروا تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، موجود في الرابطة موجود تحت. وأكيد تقدر تتابعوني على الانستغرام وسناب شات وتيك توك وتويتر. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا بدك معلومات إضافية عن إيش بصير في جسمك إذا استهلكت أو أوقفت استهلاك السكر لمدة 30 يوم، إيش؟ احضر الرابط اللي هون. وبشوفكم بالحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.